Bonjour mes chers élèves de 4e année et soyez les bienvenus. اليوم راح نديروا la correction تاع les activités qui sont sur la page 15 مع التفصيل المدقق. Première activité, dans le texte suivant, je retrouve les mots de la même famille et j'entoure à chaque fois le radical. Attention à l'intrus. Donc في القائمة هذه الحين نبحثوا على الكلمات اللي تنتمي إلى نفس العائلة وأحوط لو راديكال يعني الجذر الأساسي لكل الكلمات وحذاري من الداخل يعني كاين كلمات داخلة ربما واحد أو أكثر احنا رايحين نشوفوا. Alors الكلمات déterrer, se terrer, terrain, terrasse, terreur, territoire, enterrer, terrier. الشرح ما رايحاش نعاود الشرح بيسك لا فيديو باسي حطيت لكم كل الشرح كل التمارين باللغة العربية. إذا الآن رايحة نجاوب مع التحليل. alors عندنا الكلمات هادو رايحين نبحثوا على الكلمة أولا الداخلة باش نشطبها ومن بعد الباقي نرجع نحوس على لو راديكال تاع كل الكلمات. alors عندنا هنا كما شرحنا هادو الكلمات كامل جايين من الأرض من لا تير. déterrer, se terrer, terrain, terrasse, territoire, enterrer, terrier. تبقى لنا غير terreur اللي هي الهلع والرعب. الرعب أو الهلع. إذا بقات لنا الكلمات هادو نروحو نشوفو دركا الجذر المشترك بينهما يعني الحروف اللي نلقاوها في جميع الكلمات. عندنا الجزء هذا تير تي او ار ار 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 هنا كيف وهنا كيف. درك رايحين تتساءلوا رايحين تقولوا باللي هادو الكلمات كامل حتى هذه اللي شطبناها راهي عندها تيغ ولكن احنا قلنا لي مو دو لا ميم فامي في الخط يعني في الكتيبة عندهم لو راديكال مشترك وعندهم تقارب في المعنى. هنا كلها هذه مشتقة من الأرض ما عدا هذه قلنا الهلع والرعب. إذن ضروري أننا نفهم معنى الكلمات. On passe au deuxième exercice. J'écris deux mots de la même famille. هنا رايحة نكتب نبحث عن كلمات من نفس عائلة لهذه الكلمات المقترحة. alors عندنا organiser. هنا نلاحظوا في نهاية الكلمة ER. هذا ER يدل على أنه un verbe qui n'est pas conjugué يعني راه à l'infinitif. كي نحذف ER يبقى لي لو راديكال اللي هو organise. alors عندنا زوج كلمات قال لك زوج كلمات من نفس العائلة. نكتب organise deux fois ونروح نبحث في قائمة لي سوفيكس. لازم يكون نعرف لي سوفيكس. alors عندنا لي سوفيكس العام اللي فات في السنة الثالثة قرينا كيف نشكل الاسم من الفعل بإضافة اج وسيون ولا اسيون ومون ولا اومون. نبداو بوحدة من هذو نقولوا اورغانيزاسيون. هنا اضفنا لو سوفيكس اسيون. هنا نروحوا الاسم الفاعل. هنا اورغانيزي معناها ينظم. الشخص اللي يقوم بالتنظيم بتنظيم ندوة أو إلى آخره نسميه رايحين نزيدوا له أتور أورغانيزاتور منظم. بون بالنسبة للكلمة هذو المنتهية بتور نقدر نحولها إلى المؤنث تعود أورغانيزاتريس إلى آخره. احنا طلب منا 2 فقط نقدروا نجيبوا 3 4 إلى 5 كلمات فقط احنا نكتبوا اللي رانا متأكدين منهم. نروحوا للكلمة الثانية accompagnateur. بون هنا عندنا تور. القاعدة تقول أن الأسماء المنتهية بتور وهي مذكر في المؤنث نحذف تور ونحط تريس. alors نلقاو accompagnatrice.
دركا نروحو نحوسو على الفعل، نحذفو اتور. الفعل في الانفينيتيف نزيد له ار، هو من المجموعة الأولى، دونك نتحصلو على accompagner. الاسم لو نون نزيدو له ايمون تعود accompagnement إلى آخره. عندنا ناج، ناج هو فعل مصرف مع الضمير الثالث، إل ناج، إل ناج. نروحو للانفينيتيف نصيبو ناجي. نروحو لاسم الفاعل نضع اور، ناجور. في المؤنث تصبح ناجوز. الاسم تاع ناجي لا ناتاسيون. إذن وجدنا عدة كلمات. لا ناتاسيون يعني السباحة. نقدروا نديروا أيضا لي ناجوار. لي ناجوار هما الزعانف التي تساعد على السباحة. alors نشوفوا دي عندنا respectueusement خلاصة أمون ولا خلاصة مون راهو اسم مؤنث. هنا respectueuse راهو اسم مؤنث، صفة مؤنثة. إذا نحولوا الصفة إلى المذكر تعود respectueux بالإكس. الفعل respecter. الاسم le respect إلى آخره. attirance. attirance هنايا اسم نحي أنس، لو سوفيكس أنس يبقى لنا أتير، نصرفوها مع الضمير الثالث، نضيف حرف الأو أو بريزون. في الانفينيتيف attirer إلى آخره. عندنا سو بروموني، هذا ان فيرب برونومينال، نصرفو مع إل ولا آل نقولو سو برومين. الإنسان اللي يتنزه نقولو برومونور. المؤنث تعود برومونوز. والاسم لا بروموناد النزهة. إذا كما لاحظتوا هنا جميع الكلمات إذا بحثنا على لو راديكال راح نصيبوا فيهم كامل لو ميم راديكال. Troisième activité, je complète avec un mot de la même famille. هنا راح نكمل بكلمة من نفس العائلة. أنا عطانا 4 كلمات كما قلت لكم المرة اللي فاتت، ما نستخدموش هادو، نبحث على كلمة من نفس العائلة حسب الفراغ. Alors chaque samedi matin, une association organise de la vieille ville. يعني الجمعية تنظم ماذا تنظم عن المدن القديمة. La découverte. نشوفوا تمرين الجملة الثانية. Durant les vacances d'hiver, nous عندنا هنا nous قلنا فعل verbe pronominal. alors نقولوا nous rencontrons. نلتقي. واش نلتقي في أين نلتقي؟ في تيكجدا. C'est le coucher du soleil à Adrar est un spectacle. هنا رايحين نعطيو صفة merveilleux، عرض رائع. Notre village de nombreux touristes attire يجذب الكثير من السواح. إذا كما لاحظتوا لا ديكوفيرت استخرجناها من الفعل découvrir. rencontrons استخرجناها من لا rencontre من الاسم. merveilleux استخرجناها من الفعل، صفة من الفعل. هنا attire فعل استخرجناه من الاسم.
Je souligne le thème et j'entoure la thèse. نسطر تحت le thème ومن بعد ندور على la thèse كاملة. Le thème هو le sujet الموضوع اللي نتكلموا عليه. La thèse هي الفكرة التي يدافع عنها الكاتب وتكون في بداية المقدمة. هنا عندنا غير الجمل يعني عندنا la thèse راهي كاملة. Alors عندنا en effet les voyageurs peuvent camper au pied de la Scrème. هنا هذه ما فيهاش ما تعتبرش une thèse. هذه normalement c'est un argument. هذا un argument. عندنا déjà le connecteur en effet. نروحوا للثانية نلقاوها هذه الجملة الأولى normalement نلقاوها في صلب الموضوع في développement. B. Les voyages forment la jeunesse. Alors هنا le sujet ou le thème هو le voyage. Le voyage هو le thème. La thèse هي الجملة كاملة. Les voyages forment la jeunesse. الأسفار تفورم يعني تكون الشباب. Troisième phrase, le tourisme est une source de revenus importante pour l'économie d'un pays. هنا نهضروا le thème ou le sujet هو le tourisme. السياحة. السياحة. واش بها السياحة؟ هي une source de revenus importante pour l'économie d'un pays. Donc هذه كامل c'est la thèse. Cinquième, je recopie l'introduction du texte et je souligne la thèse présentée par l'auteur. Alors هنايا راح ننقل الجملة la thèse الفكرة المدافع عنها المقدمة من طرف الكاتب. الكاتب قال j'adorais l'arrivée des vacances d'hiver pour différentes raisons. هاي هنا النقطة. ومن بعد بدلنا دابور راح يعطينا الحجج تاعو. دونك لا تيز منا تبدا من البدايه حتى للنقطه. هذه هي لا تيز. لو سوجي هو لي فاكونس ديفير راح يتكلم لنا على العطل الشتويه. نروحو مون افيون كالكو ليني. لا تيز دو لوتور اوريليان قلنا الفكرة المدافع عنها من طرف الكاتب أوريليان لان هي أن الأسفار تحفز على اكتشاف ثقافات أخرى. من بعد السؤال قدم une thèse personnelle. قدم فكرة من عندك شخصية تعبر فيها عن الصحراء وتيبازا. أنا نقول le Sahara est une belle région qui se trouve au sud de l'Algérie. يعني الصحراء هي منطقة جميلة جدا تقع في الجنوب الجزائري. هنا تيبازا نقولوا est une ville côtière que j'aime bien. هي منطقة ساحلية ولا مدينة ساحلية أحبها كثيرا. هذه وجهة نظري أنا الشخصية. راح نحط لكم الإجابات هنا مكتوبة اللي يحب ينقل الإجابات يتفضل. شكرا لحسن الإصغاء والمتابعة. نلتقي في فيديو لاحق ولا تنسوا الاشتراك وجام طبعا إذا أعجبكم الدرس. شكرا.